السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله العظيم. حلقة خطيرة جدا، وأنا بستأذنكم في أول الحلقة فرجوا الحلقة دي على كل حبايبكم، على أولادكم، على قرايبكم، على زوجتك، على زوجك، على أمك، على أختك. حلقة خطيرة جدا. النهارده هنتكلم عن المسيح الدجال، او في بعض الاقاويل بتقول المسيح الدجال. هنمشيها المسيح الدجال في حلقتنا. تعرف ايه عن المسيح الدجال؟ الاحاديث اللي جت عن رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم: ضخم الجثه، مكتوب على قرطه او على جبينه كافر هيشوفها المؤمن، الكافر مش هيشوفها، ليه حاجات خارقه بيعملها، هيقسم واحد نصين ويرجعه تاني. فتنه. هو لما جه في السيره دايما لما تيجي سيره المسيح الدجال تبقى فتنه المسيح الدجال. طبعا المسلمين كلهم قاعدين مستنيين المسيح الدجال لما يطلع عشان كل ده يتحقق واحاديث تتحقق وكل حاجه. طب ايه رايك ان المسيح الدجال موجود على الارض؟ طب ايه رايك ان المسيح الدجال موجود في بيتك؟ طب ايه رايك ان المسيح الدجال موجود مع اولادك واحد واحد، وانت كمان وزوجتك وامك واختك واختك؟ المسيح الدجال موجود. المسيح الدجال هو الموبايل. المسيح الدجال هو الموبايل اللي في ايد ابنك، في ايد ابنك، في ايد بنتك، وفي ايد اختك، وفي ايد اخوك، وفي ايد امك، وفي ايد ابوك، في ايد الدنيا كلها. اوعى تفتكر ان انا طالع اقول لك سيبه، لا خالص. يبقى انا كده بطلب منك المستحيل. الموبايل بقى جزء لا يتجزأ من جسمك. مش هقول لك من يومك، لا، من جسمك. الموبايل هو الفتنة العظيمة اللي موجودة دلوقتي على الأرض، وهو المسيح الدجال. الموبايل أبو عين واحدة. المسيح الدجال جه في السيرة إن هو بعين واحدة. الموبايل أبو عين واحدة هو المسيح الدجال. بقى جزء لا يتجزأ من جسمك زي ما قلت لك. اول ما بيبقى معاك من اول ما تقوم من النوم. اول حاجه بتعملها لما تقوم من النوم بتمسك الموبايل، تشوف الرسائل اللي جات لك، تشوف اللي بعت لك، بتتصفح بقى انستجرام، على توك توك، على ماسنجر، على فيسبوك، على واتساب. بتعمل كل حاجه اول ما تقوم من النوم، تشوف مين بعت لك رسائل على الحاجات دي كلها. دي اول حاجه. تشوف في الساعه، تشوف. المهم ان هو اول حاجه بتعملها اول ما تقوم من النوم بتمسكها، واخر حاجه بتسيبها قبل ما تنام. المسيح الدجال اللي هو التليفون، الموبايل، ما بيسيبكش الا وانت ميت. الموتة الصغرى، مش احنا بنقول على النوم هو الموتة الصغرى، ما بيسيبكش الا وانت ميت. الموتة الصغرى. ولو طلت ان انت تمسكه وانت نايم كمان، ده في ناس بتقوم من النوم تمسكه وتنام تاني، في عز نومها بتقوم تمسكه وتنام تاني. فتنه. قالوا ايه عن المسيح الدجال؟ قالوا جنته نار وناره جنه. الموبايل الفتنة الكبرى اللي هو المسيح الدجال جنته نار وناره جنة. ازاي؟ انت طول ما انت قاعد جنتك انت عمال تتفرج على اللي بيرقص، وعمال تتفرج على اللي بترقص، ولا مؤاخذة انا اسف، في الحاجات العريانة والكورة وكل اهتماماتك الجميلة اللي انت بتحبها كجنة انت بتتفرج عليها، وهي في الاخر نار. هتدخلك النار، هتودي بيك للنار. طب النار، رسولنا الكريم قال ان هيجي زمن القابض على دينه كالقابض على جمرة من النار، وهو الموبايل ده جمرة من النار. ازاي؟ في ناس بتقعد على الموبايل مش عايزة تشوف الحاجات دي، بتجيلها غصب عنها. بيتصفح على الفيسبوك في الحاجات الجميلة اللي هو بيحبها، بتجيله غصب عنه، فبيجاهد. دي لوحدها، الجهاد ده لوحده نار، بس هيوديه فين؟ هيوديه الجنة. جنته نار وناره جنة. الموبايل المسيح الدجال. اوعى تكون قاعد بتستنى المسيح الدجال اللي يطلع ده جاي في اخر الزمان زي ما رسولنا الكريم قال، انما هو موجود على الارض. الفتنة الكبرى
الفتنه العظيمه هو الموبايل. الموبايل اللي بقى جزء من جسدك زي ما قلت لك. خلي بالك، انا مش بقول لك سيب، مش هقول لك استغنى عنه اتركه خالص، انا بطلب منك المستحيل، انا كده بطلب منك المستحيل. انما انا بقول لك خلي بالك، خليك رقيب على نفسك، خليك رقيب على اولادك، اتفرج هما بيشوفوا ايه، بيعملوا ايه، وخليك رقيب على نفسك انت كمان. انا عارف ان انت مش عايز تشوف، بيجي لك غصب عنك. دول الشياطين اللي بيعملوا كده، اللي هم بيحشروا لك الحاجات البذيئه والحاجات الخليعه في وسط الحاجات الكويسه اللي انت بتحبها. فتعمل ايه الشيطان بقى؟ اشوف، اتفرج، استطلع، ده بصه كده بيعملوا ايه دول. هي دي الفتنه العظمى. المسيح الدجال هو الموبايل، ابو عين واحده. الرسول عليه الصلاه والسلام بلغنا ان هو بعين واحده، والمسيح الدجال هو الموبايل ابو عين واحده. خلي بالك، وربنا يحمينا ويحميكم كلكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.